السلام عليكم عدي. وعليكم السلام. علي جو. دريت شو صار مع اخوك ابو دياب؟ شي شو صار؟ فاتوا عليه حرامية وسرقوا له الخواريف من عنده. يا باطل، شو هالحكي؟ الله وكيلك. امشي امشي لشوف. لوين اخي؟ بدنا نشوف شو القصة. طيب بركة. لا بركة ولا ما بركة، ابو دياب بضل اخونا، امشي لشوف. ماشي عدي. يا قلبي عم يغلي مثل النار، لهلا اخوك ما رجع. يا مو اخي شاهر رجال وقبضاي وقد حاله، بعدين هو ما راح لحاله، راح معه المختار ابو وضاح. يا مو والله مرت اخوك بتموت رعبه هي والبنات اذا ما رجع اخوك اليوم. يا مو خلي عمر يروح يجيبهم لهون على بين ما يجي اخي شاهر. ايه الله يرضى عليك يا مو، روح جيبهم. حكم هذا اخوه ابو دياب. ايه ما فشر. إيه والله بحسب الله ما خلقه. انا رايح اجيبهم يا مو. ليكون مو شاهر. مين؟ افتحي يا اختي افتحي، انا اخوك يا ابو دياب. يا نعمتي. افتحي عفاف لا تخافي. شو عم تعمل هون ولا؟ عمر؟ ايه عمر؟ الظاهر انت دماتك فارين من وسط هربت ولا؟ لك انا من زمان مستني الساعة هي. دخيلك يا ام ادهم افتحي افتحي. انت مالك اخت عنا يا خسيس، مالك اخت عنا. عمر لا تغلط معي، انا جاي لعند اختي مشان تسامحني. شو هاد؟ شو جاي تساوي هون؟ سامحني يا اخي سامحني. شلونك عمر؟ اهلين عقيد. وينه العقيد ابو فهد؟ مسافر. روح على البيت انت، بكونوا امك واختك لحالهم. يلا روح عقيد بس. خلص عمار خلص، انت روح وما عليك. امرك جواد، امرك عقيد. توكل على الله. افتحي مدام افتحي. تعالوا يا ولاد تعالوا. يلا فوتوا. يلا يلا. شو يا عمو؟ ليش ما جبتهم معك؟ اجوا لعندها اخواتها يا مو. مين؟ جابر وجواد؟ وابو دياب كمان. إيه وابو دياب؟ ايه يا مو ابو دياب راح لعندها مشان يصالحها وتطلب منها تسامحه. ايه الله يصفي قلوبهم على بعض، طالما جابر وجواد هنيك يصطفلوا. الله يبعث اللي فيه الخير. امين. سامحني اخي. الله يسامحك اخي. سامحني يا كبير. سامحني يا عقيد. لا أخي لا، أنت الكبير وأنت العقيد. لا عقيد حارتكم جابر، جابر قاعود أبو صياح. لا أخي لا، أنا هذا الاسم غيرته من اليوم ورايح، محسوبك أبو شاهر. إيه والله أنعم وأكرم، يا ريت كل الناس مثل عقيد شاهر. الله يقدرنا على مكافاته ورد جمايله. سامحيني يا أختي، بوس إيدك تسامحيني، أنا ظلمتك كثير كثير، بس يشهد علي ربي إني ما كنت بعرف الحقيقة. الله يسامحك يا أخي، الله يسامحك. عفاف أنا غلطت بحقك، سامحيني. إيه يا أختي اسمحي لنا. لا أخي، وين بدكم تروحوا بهالليل؟ ناموا عندي. لا لك أختي لا، العقيد أبو فهد أخذ على خاطره مني وما بصير نام ببيته وهو لسه مو مسامح. لا أيوه، إيه والله العقيد أبو فهد قلبه كبير، وما يشوفكم عندي ويضرب اللي صار والله ليطير عقله. أختي يعني ما بيزعل إذا دري إنه نمنا عندي بدون ما تاخذي إذنه؟ لا أعوذ بالله، قال يزعل قال. رضيتي عني؟ الله يخلي لي إياك يا رب. الله يلعن الشيطان، الله يلعنه. والله الواحد بدون اخواته واهليته ما بيسوى نقلي. شرف اخي شرف، تفضل. تفضلي ام دياب، خلينا نفوت لجوا. يلا يلا يا اولاد. ضل يلحقوا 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 لحتى كمشوا من خوانيهم. قال له شو؟ قال له والله ما حتعيدها يا يا أبي. شو عقيد؟ وين شارد؟ مشغول بالي، خايف هالواطي ابو دياب يدرى اني مسافر ويروح يتهجم على امدها. لو كنت عرفان اني بدي بات هون كنت خليت جواد يبات عندها. لا تخاف عقيد، ابو دياب ما عاد يسترجي يقرب ناحيتنا من بعد هذيك الليلة. خير مختار، في شيء؟ لا ما في شيء، ما في شيء، قصة قديمة بيني وبين العقيد. خير ان شاء الله. خير يا ميت، اهلا وسهلا. اهلين بالمختار. يلا يلا. ابو دياب؟ ايه ابو دياب. اهلين ابن عمي، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. سامحني عقيد. مسامح الله. اهلا يا ابو دياب، شرف. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلين يا ابني، اهلين. شو بلاقي مكتوب؟ ايه والله رجال مكتوب من الشام. يلا قلمنا يا خلينا نعرف اخبار اهل الحارة. تفضل. بسم الله. يلا. ان شاء الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. أرسل سلامي من سماء شام الشريف إلى أخي وصديقي ورق من عسل. أهل الحارة بخير، والمختار وأبو عبدو رجعوا من الحج بخير وسلامة، ومرت وضاح الجديدة ماتت، وابن وضاح. شو بو ابن وضاح عمي؟ إن شاء الله شو بو؟ الله يرحمه والعوض بسلامتكم يا بنتي. الله يرحمه. والعقيد شاهر اتجوز مرت المرحوم ابو ادهم. واخبار الشام ما بتسر بنور، الجوع والمرض وهلكوا الناس، وقايمه قاعدة. لطيف. خلص خلص. يلا عن اذنكم. ام دياب، فوتي وعدي انت وعفاف معنا واكشفي عن وشك. قلت لك اكشفي عن وشك. بس يا رجال اكشفي عن وشك. افاد اخوك بعد الله وسعره بسعر جابر وجواد. الله يستر على كل حريمات. فهد بيتأمن على العرض والروح. من بعدكم ابو دياب، من بعدكم. ايه سيدي. تفضل. انا عم اقول طالما هيك رجعت المي لمجاريها، شو رايك انت واخواتك ترجعوا مثل ما كنتوا؟ وشغله القسمة من عندها ما كانت. والله حب ما عندي، بس بالاول لازم نرجع الخواريف. اخي جابر وجواد اشتروا 100 خروف، خدوهم على الباكه ورجعوا اشتغلوا سوا مثل الاول، واللي انسرقوا بيعوضهم الله. على علمي ما معهم مصاري، منين جابوا حق ال 100 خروف؟ لا يروح تفكيرك بعيد ابو دياب، ام ادهم دينتهم. شايف يا ابو نمر، شايف كيف الله دخيل اسمه عم ينتقم منهم. لك حتى جبخانه ما عاد بعتوا لنا. لشو بدنا نحارب؟ ولشو البواريد من دون جبخانه؟ حشات الذكر عصاية احسن منا. حتى انت ما ضل معك فشل؟ لسه معي فشكه وحده، هي مخبيها مشان كملهم على 10 وحياتك. حرام عليك، حرام عليك يا رجل، شو ذنبهم هدول لحتى عم تقوصهم؟ لك آخ يا ابن نمر آخ، لك والله والله إذا بقوس 100 واحد منهم ما بتنطفي النار اللي بقلبي. لك فوق ما لهم قاعدين ببلادنا وناهبين خيراتها. يلا هانت، سمعت انه الشريف حسين قايم ضد العصملي وما خلى ولا عسكري عصملي بالحجاز. شو هالحكي؟ مين قال لك؟ شب حوراني جابوه على اخذ عسكر من كم يوم. ولك الله محيي البطن اللي حمل الشريف حسين، خليه يمحيهم محي. وهلا متوجه صوب الشام، بده يقلعهم من هنيك ويضم الشام للحجاز. معناتها لازم صار دور على صاحب الفشك اللي ضلت معي اعطيه اياها، ما بتعرف من هون لبكره شو بيصير. لك خلصنا بقى، قيمنا من هالسيره. معكم جوعانين شباب؟ إذا كان مالنا جوعانين. آخ يا شباب آخ، على شي كم كباية من تحت إيد خالتكم أم وضاح. إي والله فرطت مصارينا من العشب ورق الشجر اللي عم ناكله. إي والله يا شباب ما دقنا الخبز من 3 شهور. انتبهوا شباب، غارة غارة. قتلته نايف، لحقني فشكي، ما ضل معي فشك. وانا ما معي غير فشكه واحده وما رح فرط فيها هلا. هلا بس يجي صاحب النصيب بناوله اياها وبنهرب. ها ليكو ليكو صاحب النصيب. نايف قتلته. ايه اخي هون، تفضل تفضل. ابو دياب رجعوا الخواريف. صلاة محمد، شلون لك اخي شلون؟ جابر رجعهم، صار له من امبارح عم يدور عليهم من قرنه لقرنه حتى لقاهم بالغوطه. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. اي والله الحمد لله، الحمد لله الحمد لله يا رب. شفت شلون اخي؟ اخواتك ما بيتركوك. الله يخلي لي اياهم يا رب، الله يخلي لي اياهم. شرفوا شرفوا، تعالوا دياب. الحمد لله. انا يا عمي جواد. اهلين عقيد. الله لا يقشع خير، الله لا يقشع خير إلهي، الله لا يقشع خير، يفضح حريمك. من يوم اللي شفتك ما شفت الخير بحياتي، لك حتى العيشة السنة ما حملت. لك شو بنا شو بنا نجيب، شو نسيت الكبابات؟ كبكبك وحدة تسهل أمرك يا رب، يفضح حريمك. أنت لو رضيان تقسم الكبابات كنا خبيناهم، عملناهم قاورما، أكلناهم بالشتوية. ما رضيت، خلي الغريب يتزهرمهم أحسن. الله بيعوض عليك. الله لا يعوض عليك. ابن نجيب. نعم. لا سيدي للديب. الحكيم وصف لي حصره مشان التوليل، بقى بدي حصرمتين الله يخلي لي اياه. ان شاء الله بتطلع لك تالوله بنص حلقك الهي. ولك يا فهيم، التوليل بيوصفوا لها توم، ما بيوصفوا لها حصرم. قوم عمي قوم، يلا قوم حل عنا، خلصني خلصنا شي دراسي، لك في عندي شغل بدي روح اتسبب. خلص خدني معه. بالله اخذك معي؟ ليش حتى اخذك معي؟ مشان تعزمني على رزقتي شي دراسي؟ ابن نجيب هلا انا بدي اسمك على رزقتك، شو بنا شو صار لك اليوم ابن نجيب؟ الله لا يقشعك خير، الله لا يقشعك خير. بعت لك فشكه ما ترجعك ان شاء الله. يخرب بيتك شو كحته. انا من اليوم ورايح ما عاد نام هون، طالما اخوك ابو دياب رجع لعقله ما عاد في شيء نخاف منه. مثل ما بدك. انت دربسي الابواب منيح وما تفتحي لحدا. ايه حاضر. شو خايفة؟ لا لا ماني خايفة. ايش كان خايفة احكي؟ ماني خايفة خلص، لا تاكل هم وتوكل على الله. يلا بخاطرك. الله معك.